Alors pour فاتي جمالي و pour هذاك الشيء وقع، ما يمكنش تلاقات معاه في مول ومن بعد automatiquement في l'hôtel، فهمتي؟ يا لاله حسنا، خلينا ساكتين. ياكي. و une question، انا parce que je la connais très bien سميرة انا. Moi aussi حسنا، pour tout dire، moi aussi، وعارفه شي حوايج في الكواليس لربما ما عارفينوش ال public، غير شوفي. أنا. الله يستر علينا جميعا. داكشي باش نقول لها كون بقيتي صاحبة ايمان الباني، هادي غتفهم بزاف الحوايج، وانتي فهمتيني اش بغيت نوصل، فهمتي؟ فهمتيني صافي، عمري ضحكتي، والله تفهمتيني. عرفتي علاش ما بغيتش نجبد هذا الموضوع ونتكلم فيه او نخلق لا، منه لا، موضوع؟ لا. لان عارفه بحال كاع حسنا غيعيطوا بزاف وغيحطوا ليها في السطل، اللي جاي يطل اش خلاها ولد الشينويه. شوف، ماشي فاش يموت لينا ال buzz، parce que حنا تلاقينا معاه، ياك؟ تلاقيت معاه انا وراجلي في اسطنبول و il était gentil وبالعكس، فهمتي؟ باش نبقاو نقولوا او وتي دفع لك كبير في مول ودفع لك كبير في اوتيل، وش جاب ال mall l'hôtel؟ وكي درتي ليها، كي درنا ليها. اشوفي حسنا. اه حبيبه. تغلط لها مع ميسي ديال طنجه. اه. تغلط لها مع ميسي ديال طنجه. ايوا راه حنا بغينا، شوف، المهم انا فاش قلت لك ايمان الباني راه فهمتي. Donc حنا ولينا باغيين نمشيو نقلبوا على اي حاجة باش نوصلوا لصاحبتنا القديمة اللي ما بقاتش عاطيانا وقت، باش عرفات اللي كاين. المهم انت فهمتيني مزيان، donc عارفه ال dossier. رانا قلت لك حسنا، قلت لك راه قلبات على كيحسب لها واش ميسي ديال طنجه. Parce que هي زادت فيه واحد شويه. برافو لك. علاش غادي نطلع؟ حتى ولو فرضنا ان الرواية صحيحه، ياك؟ علاش غنطلع نبدا نقولها ونهضر Exactement، جابت شوها غير راسها. برافو لك انت. ومن حقه. شوفي سميره، أحسن. حنا اي واحد des fois ما تكونيش في ال mood ديالك، des fois ما باغا تهضري مع حتى واحد، des fois عندك مشكل مع راسك، ما باغاش بنادم يتلاقى معاك ويقول لك السلام، فهمتي؟ كاينه بصح. Donc بنادم عاوتاني حتى لا كانت بصح soi-disant، راه بنادم راه الوقت وبزاف و le stress وبزاف ديال الحوايج، ماشي نطلعوا تلاقينا في المول الى فيصا وانا عايرتو عايرني وجاوبتو. C'est quoi ce niveau؟ زعما باش زعما نبان انني عاير زياش، وراه صافي هو ماركا البيت وانت باغا تماركي شي بيت ما كاينش. ايوا تا ما قال لها حد اختي تصيفط ولدها تقري في ميريكان، يجيو مصاريف غاليين، تولي غادا تقلب لينا على زياش حنا في les malls. وإن قال لك من مصادر موثقة زياش كيحسب له متحول. اودي ان شاء الله تكوني بخير وعلى خير. لا لا يخطيك حسنه حبيبتي. باش نضحكوا شويه. بوسي لي الوليدات وتحياتي لزوجك الكريم. هذا الموضوع شي حاجة كبيره، فهمتي؟ راه بصح. هو من حق اي واحد des fois ما يكونش في العقل ديالو ما يكونش. شوفي، نزيد عاوتاني نضيف لك واحد النقطة مهمة حسنه، كثرت المكائد او الفخ، بحال مثلا المشكل اللي وقع لسعد المجرد، المشكل اللي كان غيتعرض له حكيمي وما الى ذلك، تيخلي الانسان يكون حريص، خصوصا هاد النجوم ديال الكره تيكون حريص انه ما فهمتي؟ عارفينك في ال social media. غير انا اعتب على فاتي جمالي، انا غنقولها لها على الهواء ورا قناة الشعب هذه، يعني لا من العيب هو العار انك تخلي واحد بتاع فول وطعميه بتقول لك صلاح ما بيعملش كده، يا سلام. صلاح ما بيعملش كذا، وما عندهم لاعب واحد كيلعب ما عرفت فين فاضحين بيه. فخر العرب ديالهم هما، ماشي ديالنا حنا. كله عندنا كل فرقه حاطين فيها وليد ولا جوج. هذا الشيء انا اللي ما عجبنيش، مجلسه حدا مصرية والاخرى المصرية حتى هي لقات على هي جدوي. جابت الهضرة لراسها هي اصلا. دابا هي شنو وقع لهم هذا العام؟ المهم انا ما بغيتش ندخل في واحد ال détail. المهم هذا العام tapis rouge كان sélectionné، كان très sélectionné. كان interdit شي واحد اللي ما عندوش فيلم يجي ويدوز، كان كيدوزو غير les VIP. راه شتي شنو وقع هذا العام؟ كان très sélectionné. دابا هي ما لقاتش بلاصة هذا العام في tapis rouge. ايوا تركيا راكي عارفه ولات ساهله، ولات facile ماسيل، ودابا الليرة ولات دايرة ما عرفت ب 14 ريال. ايوا صافي، ونمشيو les hôtels الكبار ونتسناو هاد اللعاب ونديرو هاد c'est du n'importe quoi، داكشي قديم. إيه. وشوفي، كما قلت لك اختي حسنه، الموضوع تافه وما كانش عليها تطلع تهضر عليه. ها هي شوف، جنت على نفسها براقش، حفرت حفره طاحت فيها. شوف شوف، هي اصلا توصلت un certain âge، بعدا باش توصلي un certain âge وكديري فيها la classe وداك الشيء. انا je vois une personne classe ما تطلعش تشطح تيك توك، فهمتي؟ انا على هي عندها تيك توك، دايرة تيك توك؟ Bien sûr، كدير les vidéos، كتشطح هي ولدها وكيديروا الترندات في الشطيح وداك. ياك لالا؟ Oui. اذا انا بقيت غير انا، واقيلا ما انا عندي واحد ال compte بئيس. انا وياك. انت معايا station. انا كنبقى نطلع ونشوف ونهبط. stationné حدايا، ماشي غير بوحدي. انا عافاش كنتفقس، كنبلوكي، حيت داكشي ولا infernal اصلا في تيك توك. كنقولوا ولادنا فين غيطلعوا، فين غيعيشوا؟ شكون كانوا عايشين في بلاد ديال زعما soi-disant الكفار، ما غيشوفوش هادشي اللي ولينا كنشوفو حنا في تيك توك. زعما ياك هي ملكة جمال وفنانة كبيرة وتي ما سميرة، قلت لك ذاك النهار، انا je travaille dans l'événementiel، ياكي اختي جميلة؟ اري 10 المليون دابا تمشي ديرها في لبنان وديها ملكة جميلة العرب. واش شتيها اللي سميرة، راكي عارفه وانا عارفه، كاع اللي كتمشي تدبر على شي واحد كيخلص على واحد 10 المليون في شي او شحال. عندنا حنا ملكة جمال في المغرب، كل عام طالعه لينا وحده. يعني كاينه شي ملكة جمال نافخه ودايره وما قارياش؟ ما كاينش شي ملكة الجمال. راه في الثقافه، في بزاف الحوايج. معايير مسابقات ملكة الجمال في الغرب يعتمدن على ثقافة المرأة في الدرجة الأولى. انا نقول لك autrement، شي دابا حنا كي ولات معايير ملكة الجمال ولاو كيمشيو يخلصوها باش يوليو يديروا داكشي اللي على بالك VIP point barre. لا حول ولا قوة إلا بالله. هادشي اللي كاين.